يعني قاعد ورثها شلون انطيها ابو شتيوي؟ شيخ نشمي، ابني انقتل ومضيفك. ها اخوي ابو الشيوي. جا عم ابو شتيوي، عم ابو شتيوي. ابشر بالحق وانا اخوك، ابشر بالحق. شيخ نشمي، ابني انقتل بمضيفك. قول يا الله ابو شتيوي، ترى المغطى هواي. شنو هنا المغطى هواي؟ المغطى هواي، انا اعرف السر القديم كله ابو شتيوي. وشنو السر يا شيخ نشمي؟ عم ابو شتيوي. ها عمي. شنو السر اللي يعرفه ابو نشمه وانا ما اعرفه؟ خلي الحكي مدثر يا عمي. يا شيخ نشمي، السر المضموم شنو؟ قلوا لي. يا ابو ناصر، الحكي هواي يا اخوي، اسكت يا اخوي اسكت. يا شيخ نشمي، المستور بين. اي والله بين يا اخوي. ابن عمي وانا اخذ ثاره، وانا اخذ والله. يا ابو شتيوي، خلينا ندخل للمضيف وكل شده ولها حل. يلا يا ابوي. يلا ابوي استريحوا، حياكم الله، استريحوا كل الهلا. مساكم الله بالخير. الله بالخير والكرامه. عم ابو شتيوي، شنو الحكي المضموم وانا ما اعرفه؟ خليني اسولف لكم السالفه يا اخوتي. السالفه والسر اللي صار لها مدفونه اكثر من 10 سنوات. السالفه وما بيها. عمي مزيان، روح شوف الحلال. ابشر يا عمي، صار. ويا اجي اساعدك. لا يا وليدي، بعدها صغير على الشغل. اخ يا القاع، لازم اخذ القاع، اخذ القاع، يعرف روحي تروح. اخذها القاع وانا اشتوي. والنعم منك يا ابويا. عمي، ايش رايك الليله نغزى عليهم؟ يا ابن اخويا دحام، روح للديره وعينك على الحلال. تبشر يا عمي، عد عيناك. تعال يا ابويا سلطان. خير يا ابو شتيوي. يا ابو سلطان، جيناك على القاع ولزوم تعطيناها. هاي قاع ورثها لي، شلون اعطيها يا ابو شتيوي؟